السلام عليكم، مرحبا بكم في كاديكا تي في. مي زابوني كي راكم دايرين؟ لاباس؟ اليوم جماعه ما كاينش اللي بدل لا فيديو، كملوها، باغيين تكملوها. علاه؟ خاطر اليوم جبنا برودوي تاع صاحبنا وخونا شكون؟ اللانكس اللي عزيز علينا. هذاك الديمو اللي يتمشى، هذاك الصغير موف اللي درنا عليه فيديو والناس عجبهم والناس كملاتها ومازال جاب منه ما فهمناش، اللي يتمشى في سي ميكي هوب. الوغ جماعه هاد المره جبنا برودوي خير، شباب صغير وفاش فيه حاجه مليحه بزاف صوالح شابين، من بينهم فيه السومه رخيصه بزاف، وفيه الحاجه الثانيه جامي دلافي لومبالاج تقيسه. بصح كاينه حاجه كي تبغي تبيعه دائما بيعه بالكلاسيكو. بعد الفاصل. واو بليس من عند من عند لانكس. كي تدخل ماغازان كان ما تخلعش غير يقول له واو، خاطر اسمه واو. الوغ جماعه الخير يا درا لانكس جابنا برودوي شباب ولا لا. الحاجه المهمه، انا الحاجه اللي عجبتني جماعه الخير هي لومبالاج. دار امبالاج اللي خمم غايه، قال لك انا علاه نديروا امبالاج نانفستو من بعد ينقاص. جاب برودوي شباب وامبالاج اللي يقعد لك افي اون بلوس. كاين حساسيه هذيك تاع كلاسيكو تاع ريال بارسا، جاب لكم كل واحد وحده. الو كي تجي تبيعه دائما تبيعها في رحبه، خاطر تخاف من بعدها في الماغازان يبقى لك الريال صحاب البارسا يجوا يخلطوها عليك. الو جماعه كيما نداري نديرو كوم اون بتيت بريزونطاسيون واش فيه لي زونطري لي سورتي ومن بعد نروحوا للصح. و بلوس باي لانكس. جماعه الخير غادي نهضر لكم على الديزاين. شباب نوار كوربو صغير، البلاستيك تاع شباب جاي، ما جاي صامت، جاي صغير ديمو شباب. اون بلوس جماعه الخير تنجم تعلقه فيها سيبور مع لا بواط يجي تعلقه مور لا تيلي تمشى بيان. ما يبانش على خاطر كاين افيشر يجي معها ان تي افيشر. بصح جماعه الخير غادي نقول لكم فيه زوج تاع لي زونطري يو اس بي اتش دي ام اي. واش فيه ثاني؟ لونطري تاع الضوء تاع الترونسفو ابوبري. ليكتور كارت نسيت خاطر جينيرالمون لي ديمو هادو الديمويات صغار راهم تخلاو على الليكتور كارت. هذا فيه ليكتور كارت بصح دروك غادي نبداو للصح جماعه. واش فيه سيرفر؟ الواو بلس فيه عام فان كام يتمشى سوبر بيان. الناس كاع يعرفوا هذا السيرفر يتمشى بيان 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 بيان. هذا السيرفر جاي مليح بزاف والناس يحترموه خاطر يحل بريس كاع لي شان بيان ستابل. واون بليس جماعه الخير فيه تاني باش ما ننساش فيه شهر كادو ابولو خاطر يفتح لي بي تي في. يا مليحه ولا ماشي مليحه؟ فيه شهر ابولو اي بي تي في وفيه ثاني شهر ابولو في او دي وفيه ليكستريم كود يوتيوب يحل كل شيء بيان بيان بيان. ومادام راكم هنا احبابي علاش ما نديروش فيديو خفيف نوريكم كيفاش يتانستالاك؟ ما راكم هنا مادام جيتوا كاع هنوريكم باش خاطر جاي ما تعيطوليش التليفون كي اكتيفي سيرفر. خاطر على بالي غادي من بعد كوين نضرب اف 1. جماعه مادام راكم حاضرين نديروا فيديو خفيف، نديروها اي فيديو خفيف يفهمنا كيفاش تانستالي كاع كيفاش يمشي سهل. ما كان لا ورقه لا ستيلو، بلخه اي تبعوا معايا. الوغ ديماري لو ديمو تاعك يطلع لك لو نون تاعه واو، المنيو تاعه روز، جاي منيو سامبل ساهل كاع الناس يعرفوا هذا المنيو. تدخل لو ريزو الحاجه الاولى. وباش نعلمكم جماعه لا كلي ويفي ما تجيش معاه، تشري اون كلي ويفي ماشي غاليه، دير واحد 400 دينار حتى ل 450 دينار. دير لا كلي ويفي تاعه وتدخل لو كود ويفي تاعك باش يتكونيكتا لك اوتوماتيكمون. الوغ كي غادي تكونيكتا اوتوماتيك تروح تطلع الساتيليت. نطلعو حنا استرا نبدلو ال ام بي نديرو ال ام بي 4 استرا عندي 4 ونلونسو لا ريشيرش يطلع لك فاسيل جاي يطلع بالخف. انا روماركيتا يطلع لي ساتيليت بالخف. الوغ باش تاكتيفي لو باتش حاجه سهله، تو ابوي سور لو بوطون في لا كوموند الاحمر اوديو ودير 30 000 غادي يكتب لك انابلد سي بون لو باتش بان. الوغ اوتوماتيكمون تنجم تاكتيفي السيرفر. وين تروح الباتش منيو دير اكتيفي وتروح كونفيغوراسيون دو سيرفر، تروح للسيرفر 15 وتضرب على اف 1. الوغ اوتوماتيكمون تاكتيفا لك ان سيرفر فان كام عام ومسحتك خويا.
دروك نروحوا لي زابليكاسيون جماعه الخير. كاين بزاف تاع لي زابليكاسيون فيه من بينهم ابولو. باش نعلمكم مي زابوني عندكم ان موا غراتوي. جربوا هاد لي بي تي في. انا نكونسييكم بلوس دو 4 ميغا باش تمشيكم بيان. عندكم ان موا غراتوي باش تجربوا. نخرجوا من ابولو عندنا ان موا وحنا نجربوا ومن بعد وين نروحوا يوتيوب. تنجم تجرب يوتيوب يتمشى تاني بيان. كاين بزاف تاع لي ديمو صغار ما يطلعوا لكش يوتيوب. هذا يطلع لك يوتيوب ويتمشى رابيد بيان خفيف. نروحوا تاني يا جماعه الخير. ما تنسوش الابولو. مادام عندك ان موا اي بي تي في عندك تاني ان موا في او دي. بزاف تاع لي فيلم. عندك لي فيلم بزاف فرونسي اونغلي لي سيري جدد حاجه شابه الله يبارك. نخرجوا من لا في او دي نروحوا ليكستريم كود. الوغ جماعه كاين بزاف تاع لي زابليكاسيون من بينهم في هذا الديمو كاين ليكستريم كود. اكستريم كود جماعه كاع الناس على بالهم تنجم دير ان اي بي تي في اللي حبيت تنجم تزيدها في هذا الديمو. تنجم تاني كاينه هاد لوبسيون عجبتني تيليشارجي لي كلي كي يخرجوا دي كلي جدد. وتنجم تاني تيليشارجي لي ميزاجور تاع اليوتيوب. الوغ ابو بري جماعه راني وليتكم ديمو ساهل ونروحوا دروك للصح. جيسبر عجبتكم لا فيديو. جيسبر فهمتوا كومون سا سباس كيفاش انستالي ديزانستال. راكم دي بروفيسيونيل جماعه. لي زابوني تاع كابي راهم يطيروا بسلامتكم وخمسه وخموس والله يبعد عليكم ولاد الحرام. الو خوتي ما تنسوش ها هو التليفون تاع لانكس. السيت اوفيسيال تبغوا تطلعوا ميزاجور التاليه. اش غادي نقول لكم هو جاي في الحامي تعيطوا له ما كاش مشكل يدير لكم لا ديستريبيسيون في كاع التيريتوار ناسيونال. جماعه اش غادي نقول لكم تهلاو في روحكم كيما مداري ديروها كادويات كيما مداري. الو خممت باش ما يوقعش مشاكل. انا نخاف لي زابوني ما بغيتش ندير لهم مشاكل. الو شابانت لي غادي نمدوا 3-3 بصح شوالا نمدهم كلاسيكو. سيتادير اللي يربح بارسا يربح الريال. سيتادير غادي يربحوا 3 تاع الناس كل واحد يذبح بارسا ريال. فهمنا باش ما يوقعش مشاكل. المهم ما تنسوش ابونو في لاشين وما تنسوش بارطاج ماكسيمو وما تنسوش دعونا دعوة الخير. سلام.